السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوة والأخوات، معكم أخوكم نجيم في قناة تعليمية للصناعة التقليدية. سائلة سولتني شحال الثمن ديال الصباط ديال الترسان، الصباط ديال الترسان وديال الكابلي. نقول لكم الثمن ديالو، والأخوات والإخوة اللي خداو من عندي ما كرهتهمش يطلعوا عندي في التعاليق ويقولوا لي كي جاوهم الصباط اللي خداو. صراحة الصباط ديال 2.2 هو هذا، محفور مريقل، شي حاجة بال garantie ومريقلة. غندير معكم تجربة على هذا، ندير معكم تجربة على هذا. هذا الثمن ديالو كيدير 75 درهم، 75 درهم. غندير معكم تجربة ديالته دابا وشوفوا خدمته كي دايرة. هذا ال P 351 مريقل محفور وبال garantie ومفيكسي، تا هو كيدير 75 درهم. يعني في اي منطقة في المغرب كتزيد 50 درهم ديال livraison ديال الامانة، ديال الامانة هكا. يعني بغيت تاخذ هاد الجوج هادو يطلعوا لك 200 درهم بال livraison ديالك. المعلومات اللي كنطلب هو السمية والكنية والعنوان. كتواصل معايا، الرقم التليفون نديرو ان شاء الله تعالى وانتم تشوفوه، واللي احتاج شي حاجة يتواصل معايا. غندير معكم تجربه ديال الصباط ديال واحد ديال 2.2، ندير معكم تجربه وتشوفوه. وكاين ادوات اخرى الا بغيتوها ان شاء الله تعالى كاينه، مرحبا والف مرحبا، وكنعطيكم اللي تخدموا به. اول حاجة اللي كنشرط، الا ما عندكش plaque حتى هي راه كاينه، خص تكون plaque ديال 4 d'origine بحال هكا. هادو من بين المسائل اللي كيساعدوا. عاد ال réglage راه كنت شرحته لكم، وإلا كانت باقي عندكم شي اشكالية راه نديروا عليها فيديو ان شاء الله تعالى. تا هادو راه كاينين، كاينه plaque d'origine بالسنان ديالها ب les vis، النمرة 20 والنمره 18 كدير 40 درهم complet، حتى هي الا بغيتوها راه كاينه. وكاين ادوات اخرى راه حتى هي راه درتها معاهم ديك النهار في هذاك ال pack. اي واحد احتاج شي حاجة يتواصل معايا، مرحبا. في هذا الرقم غادي نخلي لكم هنا ان شاء الله. ردوا معايا البال، دوك غادي نخدم معاكم بالصباط 2.2 على المباشر باش تكون الامور على حقها وطريقها. نقرب لكم باش تشوفوا مزيان. على بركة الله ضربنا دوكا شوية الصباط باش تضرب الغرزه. هذاك الشيء اللي شرحت لكم ديك النهار، ضروري كنضربوا الصباط، وريتكم كيفاش نديروا ليه انتم باش كيتحرك اللي بغينا. الطريقة راه وريتها لكم باش نخدم ونخدم مرتاح. هذا نحيدوه تنديروا ليه تجربته بوحده ان شاء الله. نشوفوا بعدا واش خدام. انتم ردوا معايا البال، خدام مزيان، يعني خارج على حقو طريقو، ما فيه حتى شي défaut. هذه من بين العلامات ديال الماكينة مريقله. نخدم معكم دوك هذا مفتل، غنخدم معكم طريف وتشوفوا الخدمة كي دايرة. هنا نشوفوا الغرزه كي دايرة. ردوا معايا البال، وخدمت وتعمدت خدمته بالكحل، حيت اللون كنحاولوا نخدموا باللون مغلوق باش تبان الخدمة ديالته، باش تشوفوها راي العين. دوزت مفتل، غندوز معكم الطرسان باش تشوفوا الخدمة كي دايرة وال finition ديالها كي داير. يعني الصباط كيساعد كما قلنا 50%، 70% الصباط هو الاول، 70% هو الصباط. الا ما كان الصباط وكانوا السنان مريقلين، 30% ديال كما قلت لكم ديال انتو ديال الصباط، 70% ديال الصباط. وبالنسبة ل 30% خاصة بال réglage ديال هنا. غنخدم معكم وشوفوا الخدمة كي دايرة وقولوا لي الراي ديالكم. هذا الاولاني هنا تجربه على المباشر، قولوا لي كي جاتكم. هذه هي خدمة الصباط ديال 2.2، خدمة مفينيه كتساعد. الحرايفيه راه خداو من عندنا وعرفوا اش خداو. هنا قولوا لي شنو بان لكم. طرسان لاصق مع خوه، ما كاينش الفرق بيناتهم. هذه التجربة الاولى ديال 2.2، غنحيدوه ندير معكم تجربه ثانية. بقاو معايا. هذا الكابلي ديال P 351 حتى هو غنجربو معكم وتشوفوه، نشوفوا الخدمة كي دايرة. نجربوه حتى هو، نشوفوا واش غادي بوحدو. هنا غادي بوحدو، نخدمو معكم طريف. باش تكون كلشي واضح. وفين ما كنتو حتى خارج المغرب حتى هو كنصيفطو ليه، ما عندهاش مشكل. اي بلاصة كنتو فيها ما عندهاش مشكل، نصيفط لكم صباط ومريقل حتى كنجربو عاد كنصيفطو. ها انتم الكابلي هذا انا كندوزو معكم وغادي بسلاسة، ما فيه حتى شي اشكال. كنطلبوا الله التوفيق ان شاء الله تعالى. وكما قلت لكم الرقم ديالي هو راه هو هذاك اللي دار على الشاشة واللي كاين في العنوان. اللي بغى شي حاجة مرحبا به. الكابلي انتم ما شاء الله خديمه لاصقه لاصقه وما كاينش فيها حتى شي مشكل. هذا ما كان كما قلت لكم، الله يوفق الجميع. وكاين البراوات حتى هما حاجة d'origine، راه لونسيت هذيك النهار. وكاين البلاكه كما قلت لكم، غنوريها لكم دابا باش تشوفوها، بلاكه d'origine. هنا كما قلت لكم ديال ال intégré النمرة 20، حاجة مزيانه بالسنان ديالها d'origine وب les vis ديال البلاكه. هادو كيديروا 40 درهم، تا هما راه كاينين اللي بغا يخدموا يديهم وشي حاجة بال garantie. والبراوات كما قلت لكم حتى هي كاين حاجة مزيانه d'origine كدير 15 درهم، 15 درهم بال garantie، النمرة 90 14، talon رقيق. والله يوفق الجميع، بالتوفيق لينا ولكم.